السلام عليكم اخوتي، اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. صلوا على محمد صلى الله عليه وسلم. اليوم عندنا موتور هذا الاندوس اس في، نلقوه في اللوغان، في السامبال، في الكومبيس، نلقوه في طوموبيلات بزاف. اليوم حنعطيكم معلومه بركه على حاجه فيه واحد الصوت، وكاين الناس تحير فيه، وكاين ناس ياسر يعيطوا لي يسقسوني يقولوا لي طوموبيل تعمل لي صوت ولا هذيك، ونقول لهم ما نجمش نعرف حتى نسمع كما يقولوا. هذه دوك نوضها لكم تسمعوا واش قاعده دير صوت صح. بسم الله. نقري بردت شويه، هاي نضت نورمال، ما كان لا صوت لا والو. هاو بدا دوك يجي ويروح، خليكم تسمعوا. نزيد نسخنها كيما شويه باش ما يجي. أو دار وتنحى. اسمعوا أو كيما النبض يجي ويروح. لازم معايا درك أو جورة الحس هذا اللي سمعتوه درك. يسمع يجي ويروح، ومن بعد يولي يكونتيني. كي تسخن الطوموبيل يولي يكونتيني. درك نحلوها ونعطيلكم ان شاء الله المشكل وين يكون. هو نورمالمون في لابومبا. جا راح هذوك نحي لاكروا ونحي دوزان ونوضها ونزيدو نثبتو بالحس مليح مليح، نحي الكاش تاع لاشين وكل شيء. ومن بعد باه منبدلوش حاجه عنيه هكاكا، هي 100% لاكروا، باه منبدلوش حنايا حاجه عنيه. دروك نحي هذوما الكل ونوضها ويدير الحس ونسمعوه بالسيتوسكوب، باه من بعد نديسيديو واش نبدلو ان شاء الله. فوالا خواتي، بعد ما نحيت لها لي كاش تاع لاشين، نحيت لها لي كروا، دوك نوضو ونسمعو الحس اللي باللي راهو مازال. التيو تاع ليسونس ما رجعتوش، راني رجعت التيو نوضها. هاو الحس تسمعوا فيه. هاو الحس دوك نجيب نزيد نسمعو بالسيتوسكوب. هاو راح، هاو يروح، هاو نطفاها نجيب نسمعو بالسيتوسكوب كي يدير. دير برك شوف يروح خلاص. بصح هي كاين شويه نسمع فيه في السيتوسكوب لا بومباو. المهم كي سمعتوه نحس كيفاه دير اللي هو من ناحيين كلش مليح. درك ما تسخنيش برك. دابا عطيتكم باسكو انا ديجا
هاو جا. شوف العكسات كي نجي نطفاها يجي. نزيدو نعاودو. هاو يجي ها. هاو نسمع فيه مليح. هاي راسها خاطئة. لا بومبو اللي بدات تحس. الطابة ما تسخنش. ونبدلوها بإذن الله. يتنحى له مولاها الحس كامل. هذه حبيت نعطيكم اليوم معلومة برك. الحس هذايا للناس ياسر تدوخ فيه منين يكون. الحس هذايا راهو من لابومباو خوت تاع لابومباو. دوك نحيولها لاشين ان شاء الله. نزيدو نحيولها الالترناتور نجمو نحيو السيبور هذا تاع اللي يجي تاع الكليماتيزار. من بعد نحيو لابومباو ان شاء الله. كي نحا هذاك بربي ان شاء الله ندير لكم فيديو كيفاه نشوفها. لابومباو ديما تدينا في الفيد بزاف. هاي كاين هاي عندي هذه جديده خلاص راكبه عندها واحد الشهر في الموندو. راكم تشوفوا فيها موندو شهر ولا شهرين. راك تشوفوا فيها دبل في. شوفوا كيف طيش في الماء من هنا. هذه عاودنا بدلناها. كاينه واحده اخرى. هي واحده اخرى هذه وسي جديده. هذوما تاع تصبي كنطو. راك تشوفوا فيها هي جديده. هذه تعمل ريحه تريحي تقول عندك رولمون. لابومبو تعمل مشاكل بزاف فهمتوني. درك نحيوها ان شاء الله. ندير نعاود الكراش نحط الكراش تاع لاشين ونحيوها ونعطيها لكم كيف هزيها ان شاء الله. او بعد ما نحيتها خوتي بزاف ما نحيت لهاش لابيب تاع البلاستيك. هاي بزاز ديز برك. درك نحيها ما حبيش نحاها تشوفها كيف قاعده تدور. شوفوا كيف تفرسي. هاي تفرسي لهنا كي تفريني تدور شويه قاصحه. لهنا كي تفريني تولي تعمل حس. بار كونتر هذه ها دوك نعطيكم. ودوك نعطيكم اسطيس اخرى كي نحيو لي بومباو بار اكزومبل ولا بياسه. هذه من تحت نديرها مع الفريشه تاعها. ها هذه ملاحه. ها الليبرا. شوفوا بار كونتر هذه لازم لها قوه زايده. وكن ندورها شويه فيتاس نسمعوا فيها حس. بار كونتر هذه اي الريشه تاعها اللي قاعده تقيس مع الارض هذه ملاحه في الدوره. في الدوره ها ملاحه. بصح هذه ما نجمش ندورها بصبعي هاك بالسيف الدور يزلق صبعي اكثر. هذه لا بومبو اللي قاعده تعيط. كاينه ناس ياسر يجي ينحي بومبو وما تحبش تتنحالو ويبقى موسوس. لي بولون كل نحيتهم هي ديما فيها 7 بولون. لي بولون نحيتهم الكل ولا مازال واحد ولا من هنا نقول له ما خاسر والو. ولا كان عندك جديده عندك احسب لي بولون تاعها برك. ها 3 وتشوف حتى لي بوزيسيون تاعهم وتشوف اذا كان نحيتيهم ولا لا. 4 5 وهادو الزوز من هنا يوليو 7. ديما شوف على الجديده كي تعود عندك لابياس جديده شوف على الجديده قداهم بولون كاين واحسب لي بولون تاعك اللي نحيتيهم. تلقى روحك صحيح ولا غلط. اذا كان مازالك بولون تكملوا بركه بعد تنحي بومبا هو لاز. هذه نحيت لها لي بولون كل وبالسيف خرجت لي باسكو عندها هذا لاكسي يخش في البواط قيد. هذه او تنحى يخش في البلوك قلت في الابواب. هذا ما حبش يتنحى ما حبتش تخرج لي من هنا. اي خرجت بها بالقيد تاعها. هذه عجبتني بها خرجت. اي خرجت بها بالقيد. القيد مازال لاصق فيها. وعندها قيد اخر هنا دوك نحي لها القيد باه نحطو في الجديده نتولهم من الحوايج هذيا. شوفوا هاو القيد خرج مع البومبو دوك نحيه نحطوه في الجديده. هو باسكو من بعد يحملنا واش اسمه الجوان تاع لا بومبو ونركبوها ان شاء الله. ونحي الزوز ديز هذوما نحي لا بيب هذه نركبها في الجديده ونركبها في الطوموبيل. شوفوا خاوتي كي نحيت القيد هنا نخش لنا فرسي او بالسيف نحيتو. شوفوا هنا كيفاه يلعب. شوفوا هنا كيفاه يلعب. نحى ليبر حطوه نورمال. بس هنا متنجمش ندخلو. هذا دوك نرجعوه للبلوك نضربوه يخش بلاصتو في البلوك.
نورمالمون يقعد يلتم حتى من الجهة الأخرى ها يلعب، ولهنا ها فرسي ما يدخلش، لازم يخش فرسي. هذا يخش في البلوك، رجعوا البلوك ونركبوه ان شاء الله. هذه معلومه اخرى واش نديروا بها المعلومه هذه نعرفوا لا بومباو باغ اكزومبل دوريجين ولا مش دوريجين. نهار اخر بومباو بنعرفوها دوريجين ولا لا بالكيد تاعها. الا لقينا الترو واسع عرفوا لي بلي لا بومباو مبدله. الا لقيناه داير كيما هكا تقدر تكون مبدله بصح في الدوريجين. هذه باسكو ماهيش دوريجين مش فرونو، هذه في الدولز ملاحه ماهيش فرونو. على ذيك تقدر تخرج انت الحكايه كيما هكايا. لهنا فرسي لهنا يكون يلعب. هذه باه نعرفوا لا بومباو اسك دوريجين ولا لا. بعد ما بدلتها خلاص قال لي غير نصب لها الكراسير ما نجيبوهوليش مولاها، نوضاها ونشوفوا اسك الضربه الاولى بس كاين غير هذيك تاع قبيله ولا ما كانش. هاي النوضة تاعها نورمال ما كان لا تغنغين لا حس. هذه الحس هذاك اللي سمعته الاول تاع قبيله خلاص راهي لا بومباو يا ناس. هكا له وعد نهار اخر يزيد يعيط يقول لي تعبان الحس، لكن سمعتوه كيفاه زيو. هذا لا حس لا حتى شيء الحمد لله. قال لي دوك يجي مولاه يدها هاي في الوقت، جيب لي كراسون نصب له كراسون ويدي طوموبيلته ان شاء الله وبالبركه عليه.